زمان قبل ما نتخرج كان العادي ان اللي اكبر مني هو اللي بيتجوز ونروح نقول له مبروك. لما كبرت بقى العادي ان اللي اصغر مني هو اللي يتجوز وبرضه اروح اقول له مبروك. مش هنا المشكله. المشكله بقى ان اخر جيل ال80 واول جيل ال90 ده دول ناس بجد اتظلمت. ده الجندي المجهول في البلد، الناس اللي هي ما يعني مش فاهمه اي حاجه في اي حاجه ولقيت نفسها في نص الحفله. احنا حضرنا ما قبل الموبايل والناس من القديمه البسيطه اللي الموضوع كان بننام الساعه 9 وبتاع، وحضرنا ما بعد الموبايل والفيسبوك واليوتيوب وعصر ثورة التكنولوجيا. واحنا لا ننتمي لهذا الجيل ولا ننتمي لهذا الجيل، يعني احنا لا صعنا مع اللي صاعوا ولا انحرفنا مع اللي انحرفوا ولا كنا مؤدبين مع اللي بقوا مؤدبين. احنا ما بقينا، احنا في النص. المشكلة بقى اكتر ان احنا لما جينا نتخرج، انا واحد من الناس اتخرجت 2011، يعني لسه بتخرج وبقول هيه. قالوا لنا استنى، رايح فين يا ابني؟ في ثوره والبلد الدنيا بايظه، انت عبيط ولا ايه؟ قلنا يا عم ماشي، برضو البلد بتتغير ونحاول نشوف الدنيا ماشيه ازاي. كمان كام سنه هوب بقى في 2013 الاخوان الوحشين اللي احنا كنا لازم نتخلص منهم، قلنا ياض ماشي، ادينا برضو في مسار الاصلاح والدنيا هتبقى افضل. لسه بنقول يا هادي، كوكب قال لا احنا هنجيب ظرافها في حاجه اسمها كورونا. لسه بنقول يا هادي الدولار عمال يزيد. لسه بنقول ياه لقينا اوكرانيا بتضرب في روسيا والصين ضمت في الليله والصين راحت جايه. في ايه؟ هو في احنا عملنا ايه لكل ده؟ احنا محدش قال لنا حاجه، يعني محدش نبهنا. كنا عملنا سندوتشات مثلا للرحله اللي احنا فيها؟ كنا خدنا بالنا من اي حاجه؟ احنا اتغفلنا والله العظيم. فلما تلاقي حد من اخر الثمانينات واوائل التسعينات، ما تجيش عليه، يتعامل معاه بالراحه واحده واحده. يعني لقيته بيكلم نفسه، لقيته كده ما بيتكلمش معاك اصلا وبيتكلم له كده بيهز راسه، صاحبي هو في حاجات في دماغه اصلا، هو اصلا بيسال نفسه اسئله وجوديه. انا بعمل ايه هنا؟ انا ايه اللي جابني هنا؟ انا مين؟ انا ازاي؟ انا ليه؟ انا ليه مش شجره؟ انا ليه مش صينيه بطاطس؟ فاعذرونا بالله عليكم، معلش استحملونا شويه. احنا في الغالب الجيل اللي قالوا لنا انتوا هتيجوا تفنشوا الكوكب، يعني هنطفي النور بعد الناس ما تمشي وهنسيق ونلم الكراسي وبتاع. اعذرونا.